نرمين صفر موهوبة برشا، معناها فنانة موهوبة برشا. وحتى ما فما حتى joueur معروف في العالم قابل freestyleur وينجم يجاوبه. نخدم وحدي، مانيش تابع وزارة الثقافة، ما فماش دعم، هذايا كذبة يعني. أكيد محترف بما أني رابح بطولة تونس. Goodbye, baby. Yes, I'm going. تبعثوا لنا مشاركاتكم على ال mail تاعنا twostars.tunisia@gmail.com، ولا تسمعوا ايضا تتفاعلوا معنا على الصفحة الرسمية على الفيسبوك، تشاركوا معنا في البرنامج.